غراض منزلية درجه اولى، ماركة، الماركة مالتها اوروبية وتركيه. شوف لهم الغراض وانواع الغراض الموجودة حاليا بداخل هذا المول. راح تلقون تحفيات داخل البيت ومزهريات. انواع العدد من ماركات العالمية، يعني ما نسينا لا النجاره لا الحداده ولا نسينا اهل الكهربائية. كل الغراض متوفرة للنجار وللحداد وللكهربائي. مكاين مال حداده درجه اولى وماركه وعلى اقل امبير تشتغل. هذا المجموعة اللي قدام عينك الجاي تشوفه انواع الكهربائيات، يعني من الطب هنا ما تتيه شو تريد تاخذ. شايفين احنا سيارات اللي داخل المحلات واللي داخل السوق، سيارات صغار، بس اول مرة اشوف فيه سيار ماركة ودرجة اولى وال wire مالته بيه متانه. طبعا هوم اسطنبول وفر لنا كل شيء.